السلام عليكم البنات، كيفاش راكم دايرين؟ غايه لاباس الحمد لله. حنايا الحمد لله كاع اللي راه دروك بصحته وما راش عنده هذاك صديق راه حي وما راش مريض وكاع نقولوا الحمد لله الحمد لله. كما راك تعرفوا مع هذه الظروف اللي رانا نمروا بها، نطلبوا ان شاء الله الجميع يكونوا بصحه جيده. وما تنسوش الوقايه تدوا الحذر تاعكم لي بافيت الجيل، ونجتنبوا هذوك كيفاش يقولوا هذوك التجمعات، هذيك لافول تاع الغاشي وكاع هكاك باش يروح علينا هذا الوباء ان شاء الله. وكاع ندعو ربي في هذه الايام تاع ذو الحجه، نقولوا ان شاء الله راه يرفع علينا الوباء، واللي مريض الله يشافيه واللي مات الله يرحمه، وان شاء الله يرزق الجميع كذلك. اذا قلت لكم مرحبا بكم في قناتي وقناتكم دائما بارطاجي. نقول شكرا الجميع، ولا شكرا جزيل الشكر. ميرسي بوكو على الشيرات اللي راهم ولا على المشتركات اللي راهم يلتحقوا بيا. نقولكم صحيتوا لكم دايرين فيها الثقه، وكما قلت لكم نتوما ان شاء الله العائله تاعنا تزيد تكبر، وان شاء الله بال لي غومارك تاعكم لي كومونتير تاعكم ان شاء الله نطور هذه القناه. اليوم خرجت ضربت هاك دوره خفيفه بيان سور كما قلت لكم، وين كاين الغاشي ما ندخلش. شيت بعض المشتريات مختلفه، شويه تاع المطبخ، شويه تاع دوك نوريكم تاع واحد ليدغا، وشيت شويه تاني تاع الكوسميتيك. قلت بوركوا با والله نبارطاجيها مع الشيرات مع ليفي. داكوغ هذه هي. دونك غادي نروح ديريكتومون هما حدايا، غادي ديريكتومون نوريكم. دونك شريت دابور هاد اللي تعرفوهم، هاد لي طابي، حنا لي طابي تاع هادو كاع المشتري شيتهم الماما. هادو لي طابي تاع الفريجيدير. هادو حنا تاونا ليهم عندنا شويه بلا، وقلت نبدلوهم. هادو 10000، كاين اللي كبار عليهم 25000 بصح هادو شابين. ها هم راكم تشوفوا فيهم. علاش شيتهم هنا شويه في الغوز، انا ايفيتي البلون برومييرمون على جال ليطاج الوسخ وكاع، ودوزيامون باسكو عندنا في الفريجيدير تاع ماما كاين واحد السل الغوز. دونك شريت هاد الارضيه تاعها كي شغل لا سيرفاس تاعها شريتها بالغوز. هذه هي صايي. دونك شريتها قلت لكم هذه غير 10000، كانوا 15000 18000 نقصوا. راهم 10000. غادي نحط الصوالح نوريهم لكم نديرهم منا. صايي شريت واحد هادو تاني شوفوا تاع الفخار. قلت العيد راه جاي وكاع كي نديروا الطعام ان شاء الله بحول الله، الله يبلغنا ان شاء الله العيد بصحه جيده ان شاء الله. لا قلت شندير، شريت هادي شوفوا كي شغل لي جونغ كومون دير اللي يروو بيه ندير فيه الروا تاع البون تاع الطعام ولا. ها هو. وشريت هذا شريته البري تاعه قلت لكم هذا 10000، هذا شريته ثاني 10000. ها هو شباب شوفوا مام كبير والفم تاعه كبير، تشوفي مام ديري الخضره فيه وكاع. ها هو شريته 10000. وشريت ثاني هادو زوج، شريت هاد الزوج سلايف. ها هم راهم قدامكم، ها هم وين شريتهم 10000. هادو ثاني دير فيهم بركوكس، ديري فيهم الطعام. قلت لكم العيد راه جاي ان شاء الله، قلت بوركوا با شريت زوج، قلت الا عجبوني من بعد نزيد زوج. هادو ثاني 10000. دونك 10000 10000 10 صافي 30000. ها همين شوفوهم هنايا، شوفوا شابين ميم لا تاع فخار ها همين. دونك شريت قلت لكم زوج مع هذه تاني، هذه هي. ومن بعد شريت تاني ولا نديرهم هنايا. دائما صحه اروح للاخر. قلت لكم غير واحد المشتريات بسيطه، قلت بوركوا با نشاركها معكم. شوفوا شريت هاد ليدغا، واحد ليدغا. شوفوا ليدغا غير اللي ما بغاتش دير الصفده، غير اللي ما بغاتش تشري. والله شريت بيان سور في كل وحده صفده، كل وحده والولايه تاعها. وكاع راه عندنا هاد ليدغا. هادو اللي شريتهم هنا جينيرالمون راهم 20000. الحاجه مليحه كاين تاع 14000 15000، بصح الحاجه مليحه راها تاع 20000. خليهم الكوطون هذوك شويه الغاليين. 20000 لو متر، 20 في المتر. دونك هذا من شويه زعما جاي شويه كاليتي زعما سوا ديزون، شريته 22000 22 المتر. هادو شاف فيها ما تديش غير واحد، تدي لك زوج كيما هذه الغطا. شوفوا كي شباب هذا شريته، هذا شريته ليا هنايا باسكو انا راني هنايا عند ماما مانيش في داري. شوفوا ها هو، شوفوا كي داير الموتيف عجبني بزاف، جاي غوص بودغي وفيه هاد شويه تاع الفراشات راكم تشوفوا. ها همين هذا الغطا، هذا جاتني باسكو هذه سي اون بلاص، تجي 2 متر 500 ولا 2 متر 2 متر 500 2 متر 50 باردون. وهذا سي قولوا لي عليه، هذا التفريشه تاعه، هادو التفريشات تاعه. دونك هادو 2 متر 50 وهذا 1 متر 50. صافي جاتني 3 متر 50، جاتني 77000 77000 77000. هذه التفريشه تاعه. ها هي شوفوا،
ها هي التفريشه تاعه. دونك هذه الفراش، وهذا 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 الخطط تاعه. والله لا ماتيغ تاعه زعما حنين شباب، دغا شابين. قلت لكم غير ما بغاش يدير. ماما قالت لي من بعد ان شاء الله نبدلوا كاع لي دغا تاعنا ونديروا هادو تاع 20000 ولا 22000 لو متر. دونك جاوني قلت لكم لي دو 77000 77000 شا باقي لي. دونك من بعد غير نكفهم، ندير لهم الكفه. قلت لكم هي تاع اون سول بلاص، ندير لهم كاع الكفه في لي تور في التور تاعهم. صايي كاين كاع لي كولور، كاين كاع لي موديل، كاين البلو بوغ انفون. ما نحكي لكم كاين، قلت لكم كل وحده راكم شايفينها كل وحده ولا. دونك من بعد شريت ساعه نسيت نشري ثاني هاد الشوكولا. قلت لكم جا داوين. دخلت من برا قلت والله غير نوريهم المشتريات. دونك هذه الشوكولا ثاني شابه، قالوا لي شابه بزاف، كانت بروموسيون. شريتها 200 دينار هذه. وشريت هادو شويه تاع صوره تاع الكوسميتيك اللي كانوا شويه غاليين كيما تعرفوا الشيرات. الكوسميتيك سي توجور سي شير. هادو الصوالح كاع اللي غادي نوريهم لكم جاوني 330 ولا 340. والله ماني عاقله. ليسونسيال 340 350 كيما ما تفوتش 350 هادو. دونك دابور بغيت نقول لكم على هذه. عندي اون كوزين تخدم بدير هاد لو ماسك الترا دو. شوفوا كي داير ماسك هيدراتون انتونس. هذا اباز دو ياغورت. هذا قالوا لي شباب بزاف. ديجا هذا يبيع غير الكابا اللي شريت عليه هنايا في وهران، يبيع غير الكابا. دونك شاكي قلت له، قال لي قال لي غير دي شباب بزاف. ها هو داموند نوريسي لي داموند نوريسي بصح قريت تاع ياغورت. فوالا لو ماسك ياغورت، ها مين كاتبينها هنا لو ماسك ياغورت. هذا شريته غير اليوم جديد. هذا قلت لكم الروحه ما على باليش. هذا يبيع الكابا، هيا 3 فرونسي. الروحه ما على باليش. نشم ريحته نقول لكم. الريحه تاعه شابه كيما قلت لكم تاع الياغورت اباز دو ياغورت. قلت قالوا لي شباب دوك نسيه من بعد نرد لكم الخبر. دونك هذا الروحه ما على باليش بصح على بالي لو تو. قلت لك 3000 دينار صح. شريت لو جيل دوش كورتيج. هذا كورتيج تاع الاناناس شباب بزاف. هذا تعرفوه ثاني فرونسي داكوغ. وشريت هذا نضري نشري الفونسي ميكسا. هذه ميكسا بوغ ان لي كوربوريل ولا دو كور. نضري نشري داك الاورانج ما لقيتهاش. شريت هذه بصح ريحتها ثاني شابه. لو بري تاعهم والله ما على بالي شحال لو بري تاعهم. هذا سي سور يكونوا هذه 90، هذا يكون قريب 80 90. هذا اللي شكون شويه رخيص بالك 50000 ولا. هذا قلت لكم ميكسا ماشي هذاك الاورانج اللي شويه اللي خرج جديد. هذه سي لا نوفيل لو نوفو امبالاج كما يقولوا. هي شباب بزاف تاع لو كور. والحاجه اللي شريتها شفتها تهضر عليها واحد اليوتيوبرز الجيرواز وما شفتها بوبليسيتي. هذا الغسيل شريت. ميم كاينه اون كوبين دارته قالت لي شباب بزاف. هذا الغسيل راكم تشوفوا فيه. شوفوا سي با لا بان ديري اكستونسيل ولا ديري هذوك لي فو ولا ما تامنوش لسانكم. يطلع الشفار بزاف سيرتو اللي عندها شويه عندها خفيف كيما تاوعي يطلع غايه الشفار. دونك هذا شريت. هذا جو بونس 110 هذا اللي يكون 100000 ولا 110000 صايي. دونك قلت لكم هادو كاع شريتهم 330 ولا 340. دونك هذا قلت لكم شفت يوتيوبرز تهضر عليه. شوفوا يسموه لاش ايسونس. صح سي لا مارك ايسونس لاش برانسيس. شنو نوريكم لا بروس تاعها كي تجي دايره. عقلوا عليه سي جاي نوار كاع ما تعقليش لو نون تاعه نوار وفيه كيما هكا هنا الفير كي شغل ان كور. ها هي على يقولها برانسيس دايرين كورون ان كور فيها كورون فيها تاج. عفوا. دونك غادي نوريكم غير الريشات تاعها كيفاش تجي. ها هي بصح قالوا لي زعما قالوا لي طوب. قالوا لي بلي هي الريشات تاعها كحسها لكم. قالوا لي طوب هبال. قالوا لي شباب بزاف. هو تاني قالها لي قلت له انا شفتو يهضروا عليه قال لي غير ديه قال لي وترحمي. دونك هذه هي. دونك نسني نشوف. دونك هادو هما المشتريات تاعي حبيباتي. قلت لكم غير دخلت قلت والله نشارككم بالك تدوا هكا اون ايدي ولا باسكو ميم انا نبغي نتفرج نشوف بزاف هاد لي فيديو تاع المشتريات كو سو سوا ميزون اواني ديكورات ولا كوسميتيك ولا ميم لي هول كيما دوك شفتوا لي فرونسيز وكاع راهم كاين بزاف المشتريات راهم لي سولد راهم يديروا لي سولد لي هول دو سولد بزاف. دونك قلت لكم بغيتكم غير نشارك معكم بارطاجي معكم هاد المشتريات ولا كاين شي حاجه ولا استفسار ولا كيسيون ولا خلوها لي في الكومونتير ونعاود نقول لكم مرحبا بكم. ما تنسوش ديروا لنا لي لايك وتزيدوا تدعموني باش هاد القناه تكبر والعائله تاعنا تكبر. ونقول لكم ميرسي بوكو. شكرا على الثقه اللي دايرين فيها دايرينها فيها بلوتو. هذه هي. ونقول لكم عيدكم مبارك. والى في امان الله الى فيديو اخر. مع السلامه.